بسم الله الرحمن الرحيم. احلى متابعين ومشاهدين، النهارده وجبتنا بالصوت والصوره. هنعمل مع بعض ديك رومي محمر، وهقدم لكم طبق كسكسي عملناه باسهل طريقه. ممكن نرجع للفيديو على صفحتنا، صفحه اكله جامده على الفيسبوك، وهسيب لكم رابط فيديو الكسكسي في صندوق الوصف على القناه. بس ما ننساش اشترك في القناه وفعل الجرس. يلا بينا نشوف. يلا بينا. معايا ديك رومي زي ما انت شايفه كده، متنضف كويس وكان منقوع في ميه وملح. تنقعي دايما الطيور في ميه وملح، ولو نقطه خل يبقى كويس. بتكوني ماليه الحله بتاعتك نصها كده، اقل من نصها ميه، ولما بتغلي بتحطي الديك الرومي وبتحطي معاه البصله. بس ما بتحطيش بقى التوابل بتاعتك قبل ما بتغلي. واول ما بتغلي الميه بيبقى فيه ريم على الوش كده، بنشيله بالكبشه بتاعتنا. طبعا احنا غطينا كده الحله عبال ما تغلي. اول ما بتغلي بنشيل الريم زي ما انت شايفه كده، بنشيله خالص من على الزيت، ما نحس خالص والميه رايقه. بنبتدي نزود التوابل بتاعتنا، وهي بتبقى فلفل اسود وحبهان وورقه لوري، ولو عندك مستكه يبقى جميل، بس انا حاطه هنا فلفل اسود حبهان ورقه لوري. وبغطي، وكل شويه يعني بتزودي شويه ميه بشويه ميه لغايه ما يدخل في السوى. طبعا السوى الكويس مش بتهريه يعني. بتاخديه وبتشيليه في صينية، وبعدين بتعملي الكراودة بتاعته. الكراودة بتاعته عبارة عن طماطمية مبشورة عليها فلفل وملح ونص ليمونة. بتدهنيه كله وبعدين بتحمريه في الزيت أو السمنة. وزي ما انت شايفة كده بقى، بتزيني الطبق بالبقدونس، وبتحطي الفرخة أو الديك الرومي أو أي طيور عندك، بتقدميه في القالب زي ما انت شايفة كده. وهنقدم معاه النهاردة طبق كسكسي ناعم وجميل زي ما انت شايفاه. وزي ما قلت لك احنا قدمنا فيديو الكسكسي على الصفحة. تقدري ترجعي للفيديو، وهسيب لك برضو الرابط في صندوق الوصف على القناة. كده احنا وجبتنا بقت كاملة. قدمنا الديك الرومي ومعاه طبق الكسكسي الجميل. يا رب تكون الوصفة عجبتكم، وارجعوا للفيديو بتاع الكسكسي، ويا رب تكون الوصفة عجبتكم. بألف هنا وعافية. ما ننساش اشتراك القناة، وبألف هنا وعافية.